السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. النهاردة هنعمل مع بعض بسكوت النشادر اللي هو بسكوت المكنة. هنعمله بقى بريحة وطعم زمان كده من غير افتكاسات كتير. هقولك ازاي تحافظي على النقشة بتاعته وازاي تخليه يطلع معاكي دايب في البق كده ذوبان بأسهل وأبسط طريقة. هنسمي كده الله ونصلي على الرسول ونخش نشوف الطريقة عاملة ازاي. معايا أول حاجة بولة كده احط فيها كوباية ونص من السمنة، والسمنه تكون كريمي كده معانا، ما تكونش ان هي ماسكه نفسها، ما تكون يعني ما نكونش لسه مطلعينها من التلاجة، تكون بدرجه حراره الغرفه كده معانا. هحط بقى عليهم كده كوبايتين الا ربع من السكر البودره، كوبايتين الا ربع يطلعوه مظبوط معاكي قوي. لو انتي بتحبيه محلي خليهم كوبايتين، وهنقلبهم كده بالشكل ده عشان ما يطيرش معانا بس. وهضربهم بقى بالمضرب الكهرباء، لو ما عندكيش مضرب كهرباء ممكن تضربيهم بالمضرب اليدوي، يا اما لو عندك عجان هتنزلي بالمكونات كلها في العجان. هنضربهم كده بالمضرب لغاية ما ينفشوا معانا ولونهم يفتح معانا بالشكل ده. وهننزل بعد كده بباقي المكونات بتاعتنا واحدة واحدة. باخد كده الجوانب عشان يبقى اتأكد ان كله اتضرب معايا كويس. كده نفش معايا ولونه فتح معايا بقى كده تلت كوباية من الزيت. بيدينا قرمشة حلوة قوي في البسكوت وبيخليه ماسك نفسه ما يتكسرش معانا بسرعة. يعني مش اول ما يمسك البسكوتة تقوم متكسرة، لا بيبقى ماسك نفسه معانا. ومعايا 4 بيضات، بنزل ببيضة بيضة يعني، بضرب واحدة وانزل بالتانية، مش بنزل بيهم كلهم مرة واحدة. اول ما بتختفى معايا بنزل بالتانية بالشكل ده. كده هنحط بقى عليهم معلقة من الفانيليا، سواء معلقة من الفانيليا السايلة او البودرة. انا حطيت عليه معلقة من اللي هي البودر. وهنضربهم كده برضك، وهنضربهم كده لمدة دقيقة، وبعد كده هنبتدي ان احنا نحط الدقيق عليها. واختاري معاكي نوع دقيق يكون كويس، يكون نوع دقيق متخصص معانا للكحك، يا اما دقيق انتي يعني بتستخدميه عارفة ان هو نوع كويس. دقيق الضحى او دقيق الكوثر او السنبلة او دقيق متخصص للكحك، بيبقوا حلوين جدا معانا يعني. هحط بقى عليهم 3 معالق كده من جوزة الهند. طبعا دي اختياري، لو يعني ممكن انتي تشيليها عادي من الوصفة لو مش بتحبيها. معايا بقى كده نص كوباية من اللبن. هحط عليهم معلقة صغيرة من النشادر. واول ما هتحطي النشادر كده على اللبن هتلاقيه ان هو فار، لو فارت معاكي تبقى النشادر بتاعتك كده كويسة وهيطلع معاكي مظبوط. لو ما فارتش تبقى هي كده مش ناشطة معاكي ومش شغالة. هحطها بس كده في بولة اكبر عشان لقيتها فارت معايا زيادة. حطيتها كده في بولة اكبر، هسيبها بقى على جنب دلوقتي لغاية ما اعجن البسكوت بايديا. طبعا لو عندك عجان هتعملي الخطوة دي كده بالعجان، مش تاخد معاكي متهيألي دقيقة. وحطيت معايا على الدقيق كمان عشان الحتة دي ما جاتش معلقتين كبار من النشا ورشة من الملح. وبعد كده بقى بقلب بايديا كده، بضرب بايدي، ولو عندنا عجان هنحط كل ده في العجان ونضربه لمدة دقيقة او دقيقتين مش اكتر من كده. انما انا هعجنه على ايديا كده لغاية ما يبقى كريمي كده الدقيق معانا. في الخطوة دي نعجنه كده كويس، نتأكد كده ان السمنة والمكونات اللي احنا حطيناها الدقيق اتشربها كويس. بناخد بقى من تحت على فوق كده، بنطلع اللي تحت فوق عشان نتأكد ان كله ايه اتشرب معانا. وبعد كده ما بيبقى كريمي معانا كده بالشكل ده، بنزل بنص كوباية اللبن اللي عليها النشادر اللي احنا حضرناها. وانا احتاجت ربع كوباية كمان، يعني مقدار السوائل اللي انا حطيته كله كوباية الا ربع من اللبن. بصوا بيبقى بالشكل ده، بيبقى ملزق معانا سنة بس مش ملزق قوي، يعني بيبقى بيلزق في الايد بس مش قوي. اهم حاجة بس لما نحط السوائل بتاعتنا ان احنا ما نقلبوش ياما، يعني منعجنش فيه ياما عشان ما ينشفش معانا ويعمل عرق. وطبعا البسكوت احنا مش بنبقى عايزين له عرق. هحط بقى عليه كده كيس بلاستيك او ستريتش راب كده او اي حاجة، وهسيبه يرتاح لمدة نص ساعة. وبعد بقى نص ساعة ببتدي ان انا اشكلها. وطبعا كلنا عارفين المكنة بتشتغل ازاي، ما رضيتش اطول عليكم واجيب لكم المكنة وانا بشغلها وبعمل السكاكين. انما لو مش عارفين اكتبولي واقول لكم الطريقة. بحط بس العجينة كده، بحط حتة قطعة عجينة كده في المكنة وبتفسها بايدي، وباخد بالايد التانية بقص بيها اللي بيطلع. والشكل طبعا اللي احنا بنبقى حابينه وشكل الموس اللي احنا حابينه. وبعد كده بحطها في فرن سخن على درجة حرارة 180 في الرف الأوسط على نار هادية عشان ياخد معاكي لون حلو.
واول ما بياخد معانا لون، لو يعني ممكن ما يحتاجش ان انتي تولعي له الشوايه، انما لو احتاجها معاكي ممكن تولعيها اقل من دقيقه كده وتبقي واقفه قدامه، وبيطلع معانا بالشكل ده. مش قادره اقول لكم دايب قد ايه، وطعمه وريحته قلبين الدنيا بجد. جربوها وان شاء الله الطريقه تعجبكم. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص، ويا رب الفيديو يكون عجبكم، الوصفه تكون عجبتكم. لو عجبكم متنسوش لايك وشير وتفعيل الجرس عشان يوصل كل جديد،